سلام البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. نتوما باش تمنيتوا ان شاء الله بشي رزق. اليوم تاني عيد، اليوم ان شاء الله البنات غادي ندير معكم الطنجيه باللحم تاع الراس وشوية ديال الضلوع. المهم مخلط، طنجيه مخلطه باللحم الراس وشوية ديال اللحيمات. بسم الله. هنا عندي كما قلت لكم، هنا عندي الراس، انا سلختو ما خليتوش، ما شوطتوش. وعندي هنا اللحيمات ديال الضلوع، غير شوية ماشي بزاف. بسم الله. هنا عندي الزعفران الحر شعره، وعندي الضامه ديال البنه نخويها هنايا. عندي هنا معلقه كبيرة ديال القزبور حبوب، وعندي هنا شوية د الملحة، ما تكثروهاش لحقاش الحامض راه فيه الملحة. عندي هنا معلقه ديال السمن ومعلقة صغيرة ديال الثومه محكوكه، وعندي جوج فصوص ديال الثومه غنديرهم من الفوق. وعندي هنايا جوج طريفات ديال الحامض، حامضه صغيرة كتقسموها كديروا منها غير 3 طروفه، الطرف الاخر ما كتزيدوش. وعندي هنايا كمون حبوب، بغيتو تدكوه غير تهرمشوه، بغيتو تحكوه غير بين يديكم. بسم الله. خلطت هنايا، درت شوية ديال العنقره وشوية ديال الضلوع. غنجيب الكوكوط ديالي نسبق فيها اللحم هو الاول، واللسان، عاد ندير الرويصه من الفوق حيت هي دغيا كطيب. واخا راه الخروفه صغيرة، انا ما درتش الحولي، ذبحتناش الحولي، درنا الخروف، كتعجبني الخروفه. دابا نزيد دوك المورسويات ديال الحامض، نحيد لهم العظام، ودوك 3 د الفصوص ديال الثومه، وغادي نزيد كاس ديال الزيت. بغيتو ديروا نص زيت مائدة، بغيتو ديروا الزيت البلدية نص نص. انا هنا درت الزيت كاملة بلديه. هنا عندي الكمون، معلقه كبيرة ديال الكمون، غادي نزيد داك الشرموله فاش كنلحم. البنات كتجي الطنجيه كتجي زوينة. راه كديروها بالدجاج، كديروها بكل شيء، ماشي بشرط غير يكون اللحم ديال الغنمي ولا كدير حتى بالدجاج. هنا درت كاس ديال الماء، كديروا كاس ديال الماء وكتنقصوا على البوطه، ما كتجهدوهاش. البوطه كتكون ميته غير شميعه، تخليوها طيب على في الاول جهدوا عليها البوطه تتبدا تصفر ونقصوا عليها البوطه. ها هي البنات وجدات الطنجيه ديالي، وجدات. بسم الله. طاب تبارك الله. ها انتم البنات طاب تبارك الله، تعسلات. ها انتم شوفوا اللحيمه.